سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير حباباتي. اليوم راح نديروا وصفه بزاف هايلة اللي هي gratin macaron، بزاف بنينه ب la béchamel، بزاف هايلة و surtout لولادكم، وانتم تقدروا ديروا وصفه كيما هذه، جربوها. نروحوا المقادير نشوفوهم كيف كيف. نروحوا المقادير تاع الكراتان تاع المقارون. هنا عندنا مقارون هكذا كيما راكم تشوفوا، شريته على شكل des nouilles هكذا، غليته bien sûr في الماء مغلي بشوية زيت شوية ملح، وصفيته درتو al dente، يعني درتو moitié طياب ماشي طايب complètement. هنا كيما راكم تشوفوا بالنسبة للمرقه عندنا البصل، عندنا شوية دجاج، عندنا دجاج يعني اللي عندكم، عندنا الملح bien sûr، بلا ما نساو الفلفل الكحل aussi، لازم نديرو الفلفل الكحل. وهنا كيما راكم تشوفوا عندنا بالنسبة la béchamel عندنا ريت الحليب، راني وجدت ريت الحليب. هنا عندنا 80 غرام مارغرين، هنا 80 غرام فرينه، وانا خديت هنا قيس 50 غرام فروماج هكذا portion، يعني تقدروا ما تستعملوش كامل fromage râpé parce que ال béchamel يعني راح نديرو béchamel و fromage، يعني هي اللي تعاون باش le fromage هذا كي نزيدوه يعاون بالبيشاميل باش تحمر. Voilà، و bien sûr الملح والزيت كيما داري. دوك حنا واش راح نديرو؟ نخلو المقارون هذا de côté، نروحو نديرو يعني المرقه تاعنا باش يطيب الدجاج ونفتوه مع المقارون. هنا كيما راكم تشوفوا راني وجدت هنا la cocotte ديالي، وش فاش نديرو الدجاج قبل باش نقلوه شوية هكذا، نديرو شوية زيت، نقلو الدجاج مليح باش نرميو البصل. Voilà هكذا نخلو هاد الدجاج يتقلى، يعني ندورو يعني force ندورو باش يحمر شوية باش نزيدو البصل. هنا البنات شوفوا بعد ما حمر لي شوية نحط البصل هكذا، درت شوية نعناع لداخل، يعني الحشيش تقدر دير، انا برك باش نكه الدجاج ديالي باش يجيني بنين. Voilà دوك نخلي هاد البصل يطلق الماء ديالو ويتقلى كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نمرقو. هنا نمرقو البنات. Voilà نزيد شوية نمرقو قيس الدجاج تاعنا. Voilà parce que حنا من بعد راح نفتوه. هاوليك نزيد هنايا فلفل كحل، ما درتش الفلفل الكحل. Voilà فلفل كحل باش يبنن، لا ما نساو الملح. Voilà دوكا هنا نغلقو la cocotte، نغلقو la cocotte ونخلوه هنا كيما راكم تشوفوا. غلقت la cocotte ونخلي الدجاج هذاك يطيب باش نفتو من بعد في le gratin تاعنا. En même temps انا وجدت هنا ريت الحليب، دوك ندير la farine والملح والفلفل الكحل هكذا، الفرينة يعني باردة على بارد، و bien sûr نديرو المارغرين. انا نخدم بهذه الطريقة، ندير المارغرين هنايا اللي هي 80 غرام فرينه 80 غرام مارغرين. هنا نخلطو كلش بارد في بارد حتى يذوب كلش ويتجانس كلش، وكي يذوب كلش نشعلو النار ونخلو الحليب هذا يختار باش يولينا une sauce béchamel. ومن بعد يعني كي يختار لي تما اللي راح نزيد الفرomاج ديالي. البنات بعد ما اختارت لي شوية، دوك انا واش راح ندير؟ ندير 50 غرام تاع الفرماج كيما راكم تشوفوا هكذا، ونخلط حتى يتخلط كامل هذاك الفرماج، ونطفو على la béchamel تكون واجدة. نخلوها تريح يعني تهدى وتختر شوية باش نديروها في المقارون. يعني en même temps نستناو الدجاج حتى يطيب نفتوه ونديرو dressage تاعنا تاع الكغاتا تاع المقارون. بعد ما حطينا la béchamel في le récipient نخلوها تدفى، يعني تشد شوية روحها، نسحقوها من بعد في المونتاج. نستناو الدجاج يطيب نفتوه. Bien sûr نديرو la béchamel والدجاج مع المقارون باش ندخلوه le four. هنا كيما راكم تشوفوا قسمت المقارون كيما راكم تشوفوا في deux plats هكذا. نتوما حبيتو plat كبير ديروه في plat كبير، و bien sûr ديروا له la sauce béchamel والدجاج، يعني بزاف بنين هاد المقارون، هاد le gratin. كيما راكم تشوفوا هنا راح ندير الدجاج هذا كامل داخل la sauce béchamel كيما راكم تشوفوا، وندخل ونحط كامل هاد la sauce béchamel من الفوق بالدجاج هذاك هكذا. اللي حبت تزيد sauce au fromage تقدر تزيد. انا عفوا، هام ليك les gratins تاعنا بعد ما وجدناهم في هاد les plats. نتوما تقدروا un plat كبير تقدروا ديروا فيه. Voilà، انا درت هكذا كيما كتشوفوا la sauce béchamel، déjà ال fromage اصلا كان في la sauce béchamel، وال margarine هي راح تحمر كامل هاد le plat تاعنا، يعني le gratin هدايا. واللي حبت دير fromage râpé تقدر دير من الفوق، يعني اقتصادي، يعني في متناول الجميع. تقدروا ما ديروش اصلا الدجاج ولا viande hachée، ما ديروا والو، ديروا غير la sauce béchamel وتحطوها من الفوق. ال four préchauffé مسخن من قبل 180 درجه، يسخن مليح شوية، ومن بعد نقصوا له شوية وخلوه يتغاتينا، يعني تشعلوه شوية من التحت، تلقاوه حمر شوية، زيدوا شعلوا له من الفوق وحمروه très bien، ونخرجوه ونتلاقاو يعني sur la table باش نشوفوا هاد le gratin بزاف économe ويساعد بزاف ربة البيت، وهذه هي لولادها ليكم نتوما. Voilà، نتلاقاو من بعد. هاوليك البنات شوفوا المقارون تاعنا جا بزاف هايل، بزاف بنين، جربوه. جا يعني tendre لداخل خفيف، هذيك la béchamel عطاتلو بنه مع الدجاج، ومن الفوق هذاك ال fromage اللي كان فيه عطالو ال croustillant، هذيك la béchamel كي حمارت شوية جا بزاف هايل. جربوا هاد الوصفة اكيد راح تنجحوا فيها وتقولوا لي بليك جانا ما اروع. هاد الكراتان بزاف اقتصادي ويسهل لكم اموركم، يعني تاع تمتم يوجد. Voilà، ما تنساوش تابونيو، دقوا الجرس باش يوصلكم مزيد تاع الوصفات متيجه من عندكم، بارطاجيو ال maximum باش تعم الفائدة للجميع. حفزوني البنات باش نديروا وصفات ما اروع، وصفات هايلة prochainement ان شاء الله. نخليكم على خير، نضرب لكم موعد الى الوصفة المقبلة ان شاء الله وباذن الله.